توانسي، طلعت مع تاكسي وحكيت طول الوقت تونسي لاشوف اذا حيعرف اذا انا لبناني ايه ولا لا. خلينا نشوف. الطقس محلاه حتى اليوم، كالسخانه ماهيش السخانه نتاع سخانة شنو، وين تحس سخانة تمشي هيك على ساقيك. صديقة هوني من لبنان. مرحبا بك، تشرف. شرفنا. باهيين اللبنانيين نوم به. العالم كله فيه الخايب. اما احنا توانسة خير برجولية، صح ولا لا؟ اللبنانيين تحسهم يشبهونا، عرفت، بال mentalité والواحد تحسهم كيفنا، معناها فيها فما انفتاح وفما هذاك علاش معناها. الأزمة هي اي الازمه، عندكم ازمة في لبنان انتم. أزمة اقتصادية، سياسية. كل شيء. كل شيء ها؟ معروف أزمة لبنان شنو. اي. الليرة اللبنانية. ساكن، الحمد لله، احنا au moins انا مسلكينها شويه، non؟ نعم. الهند عندنا بلبنان اسمه صبير. صبير هكاكا. انا نعمل فيديوهات هكا نهبط على الانستغرام. معناها لبناني عايش في تونس ونحكي تونسي على الماكلة ما احنا صورنا شوية باللي صار تو، تحب نهبطوه ولا ما انت مش ظاهر؟ ولاد بلاد احنا تو كيف هاك. صحيح، حكيت لي، مرحبا بك. يعيشك يعيشك، merci beaucoup.